السلام عليكم أيها الأصدقاء. هل ينفع أعتمد على اليوتيوب كدخل أساسي؟ يعني ينفع أفتح قناة يوتيوب وهي تكون مصدر دخل ثابت ولا ما ينفعش؟ والله الإجابة على السؤال ده ممكن تكون أيوة ينفع، وبرضه ممكن تكون ما ينفعش. هتقول لي إزاي؟ هقول لك جهز المشروب الجميل بتاعك وما تنساش تصلي على النبي وتستغفر الله سبحانه وتعالى، وتعالى نشوف الإجابة على السؤال ده ونطلع على بعض الإحصائيات للقنوات الكبيرة والمتوسطة. مرحبا بكم أيها الأصدقاء، إن شاء الله دايما تكونوا بخير وبصحة وسعادة. في ملايين القنوات على اليوتيوب وملايين اليوتيوبرز حول العالم عملوا ملايين الدولارات من شغلهم على اليوتيوب، واشتروا عربيات وعملوا فلل وعايشين زي الفل. لأنه اوعى تكون متخيل يا محترم إنه الربح من اليوتيوب مقتصر على المشاهدات بس. لا، ده في أكتر من 5 طرق للربح من اليوتيوب هنشرحهم إن شاء الله في الفيديو اللي جاي. انزل اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان توصلك كل الفيديوهات الجديدة. وزي ما قلنا في قنوات على يوتيوب كسبت ملايين الدولارات، وفي قنوات تانية على يوتيوب بالملايين ما كسبتش ولا حتى دولار واحد بالرغم من المجهود والتعب. ونصيحتي ليك في سؤالك انك تنفع تفتح قناة يوتيوب وتستغني عن الشغل، يعني ينفع قناة اليوتيوب تكون مصدر دخلك الاساسي؟ هجاوبك على السؤال ده. افتح قناة يوتيوب بجانب شغلك واشتغل عليها، وما تسيبش شغلك لحد ما ربنا يكرمك والقناة تفعل الربح، لأن الموضوع ده مش مضمون يحصل امتى. ممكن يحصل بعد سنة، ممكن يحصل بعد 2، ممكن يحصل بعد 5، وممكن أقل وممكن أكتر. ولما ربنا يكرمك والقناة تحقق الدخل المطلوب لحضرتك، سيب الشغل المتعب الممل ده براحتك. بعدها تبقى انت اعتمدت على ركيزة أساسية، وانت عارف بيدخل لك كام في الشهر من قناة اليوتيوب. بس في نصيحة صغيرة لحضرتك: لما ربنا يكرمك وتحقق أرباح من قناة اليوتيوب الخاصة بيك، لازم تفتح قناة بديلة بجانب قناتك الأصلية تديها حوالي 20% من وقتك يوميا، علشان لا قدر الله لو القناة الأصلية اتقفلت ولا حصل فيها أي مشكلة ما نخسرش كل حاجة. لأن المثل الشهير بيقول إيه؟ لا تضع البيض كله في سلة واحدة. وربنا يكرمنا ويكرمكم ويوصل كل واحد فينا لحلمه وهدفه. لو عجبك الفيديو اضغط على لايك واشترك في القناة وفعل جرس التنبيهات علشان توصل لك كل الفيديوهات الجديدة. ولو الفيديو ما عجبش حضرتك احب اقول لك شرفني جدا انك شفت الفيديو الخاص بيا، وان شاء الله هطور المحتوى لحد ما ينال اعجاب حضرتك. وفي النهاية سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم.